Assalamu alaikum. Now let us go on with chapter 3, the solution of linear systems. The objectives of this lecture is to study the Gaussian elimination and pivoting, which is one way to solve linear system. Gaussian elimination and pivoting. Here we need to convert or transform any given linear system to be upper triangular linear system by doing some transformations on the original matrix. Certain transformations do not change solution. The main idea is not to change the solution. هلا الفكرة هون إنه أنا بدي أحل linear system بإني بدي أعمل transformation على الأوريجينال ماتريكس، على الماتريكس الأساسية اللي فيها linear system اللي موجود عندي، وبعد هاي الترانسفورميشنز we will get upper triangular system. هلا إذا حصلنا upper triangular system معناته we can solve the system using back substitution. فالفكرة إنه أحولها ل upper triangular بعدين أستخدم back substitution to find the solution. هلا شو هي أنواع transformations اللي ممكن إحنا نعملها؟ أول شيء في عنا interchange. To interchange the order of two equations between each other. هلا هي الفكرة هون إنه أبدل، بدل ما هي على السطر الأول مثلا أحطها على الثاني أو الثاني أحطها على الأول. طبعا بشرط إنه transformation رح يتم لكل الرو كامل within the coefficients array مع B، مع B أو النتيجة المقابلة بالفيكتور B. هلا هاي أول طريقة. الطريقة الثانية إنه scaling multiply equation by non-zero constant، إنه أنا أجي أعمل scaling للإيكويشن. الإيكويشن طبعا دائما نحكي عنها row بيشمل coefficients وبيشمل البي اللي هي results. Replacement equation can be replaced by sum of itself and non-zero multiple of any other equation. طبعا هنا الهدف إنه الحذف، يعني هلا إحنا اللي رح نعمله رح نجيب السطر كامل ونعمل له replacement مع إنه أنا أجمعه مثلا مع رو تاني معمول له سكيل معين. طبعا بهاي الطريقة أنا ممكن أحول لو واحدة من الكوفيشنتس إنها تصير زيرو، وشوي شوي أختصر بالكوفيشنتس الموجودة لأوصل لأنه يصير في عندي زيرو النتيجة الموجودة مكان الكوفيشنتس، فهيك بقدر أوصل لأبر triangular matrix. فهلا الفكرة يا إما بدي أعمل interchange يا بدي أعمل scaling يا إما بدي أعمل replacement لحتى أوصل اللي هي ال upper triangular matrix اللي أنا بدي إياها. Some of the important notes to consider while transformation. First, if pivot, switch the first row below the pivot with the pivot row trivial pivoting. طبعا البيفوت هي المقصود فيها النقطة اللي بيتم عندها التمحور، النقطة اللي احنا بدنا نبلش نلغي coefficients الموجودين تحتها. هلا إذا كانت قيمة البيفوت اللي هو التمحور تبعنا بتساوي صفر، معناته أنا اللي بدي أعمله بدي أعمل switching بين هذا الرو والرو اللي أسفل منه، عشان احنا حكينا من قبل إنه عشان نقدر نحل الupper triangular system لازم يكون في عندي non-singular matrix. non-singular matrix معناته ما لازم يكون diagonal بيساوي زيرو، فإحنا أصلا البيفوتينج بالعادة بتكون هي القيمة اللي موجودة على الدياجونال، فمعناته هنا البيفوت ما بصير يكون زيرو. إذا كان زيرو إحنا ما بنلغي الماتريكس، إحنا اللي بنعمله إنه بنبدل رو باي رو، يعني بنبدل الرو الأولاني بالرو الثاني. هلا كمان شغله to reduce error propagation move entry of greatest magnitude to main diagonal. هلا هاي كيف بدنا نعملها؟ انه احنا بدنا نحاول برضه نعمل زي interchange بالروز اللي موجوده عندنا، بحيث انه احاول اكبر قيمه اكبر magnitude اخليها هي اللي موجوده على الدياجونال. طبعا هاي بتسهل علينا شوي بالكالكوليشنز. هلا كمان في عندنا بالكتاب two examples اللي هو 3.17 و 3.18 موجودين فيهم partial pivoting، مش غلط تطلعوا عليهم وتحلوهم.